أيضا الشرع إلى صبية مسلمة سنية أخذت هذه المبادرة وتزوج بشخص. يا أخي شو مين هي يا أخي اللي بيشرع؟ الله مش هي بتشرع. شو الحكي يا أخي؟ يا أخي هالوجع بجوز أخته واحد بياخذها، يحب أخته بياخذها؟ شو الكلام هي؟ شو هالكلام نادين وويليام؟ شو الكلام هذا؟ شو الحب وحده كافي؟ منه كافي يا عيني. أنا بحترم كلام سماحة المفتي، أكيد بحترمه، بس ما بوافق اكيد عليه. مش ضروري توافق، مش ناطر انا موافقتك، الله اللي بدي يوافق مش انا بوافق. لا لا لا، مين انت حتى توافقي؟ انا متزوجة مين انت حتى توافقي؟ لا خلص، انت لم تعودي مسلمة مع شو الكلام. انسانة. انسانة، انسانة. أنا لم تعد مسلمة. لم تعد مسلمة وخلصنا. لم تعد مسلمة ابدا، لم تعد. هذه اذا ماتت لا تدفن في مقابر المسلمين ولا يصلى عليها. مرتدة يعني؟ عم بقول لك لم تعد مسلمة. Okay، انا بدي اقول شغلة، اذا ربنا، اذا ربنا، اي ربنا وربنا الذي احل هو يا اخي النكاح مش والله اثنين اللي بدهم اياه بيعملوه. في شروط، في حلال وفي حرام. لا جوزها بدافع عنها اليوم. لا هي بتدافع عن نفسها، هي بتدافع عن نفسها، هي بتدافع عن نفسها. بس انا بدي اقوله شغله، نحن قوامون على بعض. لحظة لحظة واليوم. اول شيء، مصدر الاديان اله واحد، اليهودية. هلا اترك الأديان اللي أنا الله يرضى عليك. أنا سمعتك. اترك الدين إلا. أنا سمعتك. اترك الدين إلا. ما تشرعي أنت. ما تشرعي. اترك الدين لا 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 لا. ما تعرفي فيه ما تحكي فيه. وكلهم بيعترفوا فيه. يعني يا أخي، يا أخي بعترف أنا بالمسيحية إنه مسيحي. خياراتنا قلنا كمان. خلاص. إيه يعني طبعا هو إله واحد نزل هالرسائل الثلاث بتوقيتات مختلفة. لك لك لك، ما نزلها بالوقت واحد. جاي تشرع. أنا شو هاد بتطول بيه يا أخي؟ بتحكي كلام خارج الخط، خارج الخط الأحمر هيك. خطة الأحمر يعني؟ تجاوزت كل الخطوط. تجاوزنا الأحمر واعتبرنا الإله واحد اللي هو حط هذه الأديان الثلاث. خلينا نسمع نادين إذا كنت نادين تفضلي. اولا بشكره على كل اللي حكاه، مع انه في كلام في يعني عدم احترام لخيارنا، بس انا بالرغم من هالشيء بحترم هو قناعاته اكيد سماحة الشيخ. مش انا عم يحكي شرع، شرع مش عم يحكي شرع، عم يحكي شرع وانا بحترم، بس انا انسانه، وفي كتار غيري مش بس بهذا البلد، بكل العالم بيامنوا بربنا على طريقتهم الخاصة. كيف طريقتهم الخاصة؟ كيف شكل هذا؟ مش حضرة، مش حضرة اي حدا بيقرب. مثل القوميين بأمن برب مثل ما بدي. في دين ما بيجوز نحن نتجاوز هذا الدين. بس عفوا سامحني، انا بعتذر، عفوا خليني كفي، خليني كفي، خليني كفي، معلش لو بدي اقطع. نعم نادين تفضلي. وبعتبر انا زواجنا، نعم، ربنا كان موجود، ربنا كان موجود. نعم. بتعرفي الله الموجود ما سمح لك بالزواج. ايش؟ طبعا. يعني مش موجود. اذا بتعرفي موجود ما سمح لك بالزواج. سماحة المفتي. شو؟ شو؟ موجود سمح لك. مين قال لك؟ سماحة المفتي. مين قال لك سمح لك؟ سماحة الله وسمح. سماحة شو الكلام؟ سماح اذا بتريد، اذا بتريد. لا ما تتدخل شيء ما بتعرفه. نعم. سمح لك. مروان محفوظ، شو عندك يعني؟ سماحة المفتي، خلينا نسمع وجهات النظر. اهلا وسهلا فيكي. نعم. مرحبين فيكي، بتشرفي على بيتك. نعم. هذا الكلام انا ما بقدر اقبله يعني. في ناس ملحدين اذا بده يتجوزوا ما بنيجي بنقول نكاح فاسد، يعني معروف شو معناته هالكلام نكاح فاسد. يا اخي يتزوج بس مش عفوا، بس الزواج منه عبارة بس عن نكاح. ما حدا طلب سماحة المفتي، الزواج منه عبارة بس عن نكاح. شو لك؟ لا لا، هو رابط اقوى بكثير من هيك. شو النكاح يعني؟ اذا بتريد انه ينام معه بس هذا الزواج. مش هيدا هو الزواج، مش هيدا هو الزواج. بس في زواجات تحت الذي خلقك هو الذي يشرع لك، انت مش ملك نفسك. 100% ملك نفسك. لا ابدا مش ملك نفسك. اكيد اكيد. خلص انتهى المشروع. بس عفوا ما ملك نفسك، خلص بطلت. سماحة المفتي بس انا ما بقعد بهيك مجتمع. السلام عليكم. سماحة المفتي. وعليكم السلام. تفضل تفضل. القرآن يفسر لي اياه يعني. انا احتراما لسماحة المفتي. نعم. هو محترم ابدا قناعاتنا ولا خياراتنا ولا افكارنا. نعم. انا احتراما لوجوده وبتمنى يرجع يعرف هيدا الشيء. انا حطيت هيدا الشيء، انا مش مقتنعة لانه هيدا الجزء من جسمي انا حره اذا ببينة ولا لا، وما بيخل بالاخلاق ولا ببينة بطريقة مش لازم بين فيها. فهلا فكير. ولكن.